السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على النبي الحبيب. مرحبا إخواني. غادي نديرو مطلب إن شاء الله ديال لي زانجينيور، غادي نبداو نديرو دي زيكزومبل دي بروجيات اللي غنخدموهم مع المطلب البروغراماسيون. إذن هذا المطلب هو مدير على حساب الماتس، هو به غنديرو دي بروجي اللي هي كونسيرنون لي زانجينيور بالنسبة للفيزيك وبالنسبة للانفورماتيك ولا الالكتريسيتي. غنبداو بسم الله على بركة الله. إذن الانترفاس ديال المطلب ما نتكلمش عليها بزاف لأنها كاينة موجودة في اليوتيوب. إذن هنايا عندنا هذا هو الانترفاس، هنا فين تيدار لي كوموند. وحنا بالنسبة للبروغراماسيون غادي نحلو أول حاجة باش كنديرو فين غادي نديرو اونغيستري لو طرافاي ديالنا. إذا غادي نجيو هنايا كنديرو كليكيو هنا كنجيو هنا المطلب، كاين كريي نوفو دوسيي هنايا. هادي جا مكريي ونسميه، انا ديجا كرييت هذا النوفو دوسيي هو فاش كندير الخدمه ديالي انا مات وتسميه. صافي كتوريك على مات، كتكليكي على مات تفي اوكي، كدير اوكي الاخوان. بون ها هو حنا اذا هنا غادي تكون الخدمه تكون على وسط الدوسي. اذا بالنسبه للفايل ديال واحد نيو سكريبت، اذا البروغراماسيون البروجي اللي بغينا نديرو غنتكلموا عليه شويه. ها هو البروجي اللي غنتكلموا عباره عن فلتر ديال ار سي ال نعتمدو على هاد لا فونكسيون دو لا بلاس اش اس تيكال 1 على 1 زائد هاد اس هنا بحال بي اش بي بلاس على 1 على اس اوميغا 0 سيركي سيرو بلس اس اوميغا 0 او كاري. هنا عندنا اوميغا 0 كتساوي واحد على الغاسين ديال ال سي وكيزيرو تساوي اوميغا 0 فوا ال سي ار. هاد اوميغا 0 سيتا امبيرسيون ديال السينيال. هنايا عندنا ال سي غاسين ال سي الانتيكتونس ديال البوبين والسي سي الكاباسيتي الكوندنساتور. وهنا كيزيرو كتساوي اوميغا 0 هاد الامبيرسيون مضروبه في ال سي ار. اذا حنايا في هاد البروغراماسيون شنو عندنا؟ البروغراماسيون خصنا نديرو الترانسفير ديال لا بلاص ديال هاد الفونكسيون بين ترانسفير لا بلاص ديالها ونحطو في الكالكيل اوميغا 0، حيت انا غنديرو حنايا واحد السيستيم كندخل لا ريزيستونس كندخل لانديكتونس كندخل الكوندنساتور وكترسم لي هاد وكتكتب لي هاد لا فونكسيون ديال ترانسفير لا بلاص، هاد الفونكسيون ديال الفلتر. ومن بعد خصنا نديرو الكالكيل، خصنا نديرو التراساج ديال لا فارياسيون حيت ديال لونطري، حيت يكون عندنا واحد السيستيم فيه لونطري، تيكون عندنا واحد السيستيم بحال هكا. السيستم اللي فيه هاد السيستم بحال هكا. السيستم اللي فيه هاد الفونكسيون السيستم اللي فيه هاد الفونكسيون كتكون هنايا حيت يدخل عنده لونطري، كتكون لونطري واحد الثانيه ديال اكس اي وتخرج واحد الثانيه ايغريك اي. الثانيه كيدخل كيتفلتر بهاد البصمه، كيتفلتر يعني كياخدو غير لي با الثانيه ديال لي با كتخرج من هنايا. ملي كتدخل كتروح الفونكسيون اكس اي كتخرج ايغريك، يعني واحد الثانيه الاكس اي وكيخرج ايغريك اي. اذا حنايا شنو خصنا نديرو؟ خصنا هاد الفريكونس، هاد الثانيه غادي يكون عندها واحد الفريكونس تيخرج بواحد الفريكونس، يدخل تيخرج بواحد الفريكونس. اذا خصنا حنايا نكالكيليو بالنسبه لهاد الثانيه غنديرو الكالكيل ديال البوند بوسونس ديال الهايت بوند بوسونس لامبليتيود ديال الفلتر ديال الفريكونس لامبليتيود ديالو بهاد لا غولاسيون كنديرو 20 مضروبه في اللوغو ديسيمال في الموديل ديال اش جي اوميغا. الموديل ديال اش جي اوميغا اللي هي جايه من هنايا، يعني غنخوضو هاد
هاد اش اس ونضربها في جي اوميغا على جي اوميغا، يعني غتكون جي اوميغا جي اوميغا، يعني هي الموديل ديال هذا ديال هذا. و بي اش اي يعني لونغل، غنحسبو لونغل ديالها ونحسبوها بالديكري، غنقسم عليها بي اف 180 باش نحسبوها بالديكري. اذا باش نحسبو هاد اش جي اوميغا خصنا نحسبو، خصنا نهزو من ندير واحد، نكري واحد الفاريابل سميتو نوميناتور جي اوميغا، واحد الفونكسيون، نكري واحد الفونكسيون. هاد الفونكسيون فيها نيميراتور جي اوميغا بيسونس 2، يعني يعني هنايا كتعني ان هنايا كاينه هاد الفونكسيون فيها نوميناتور و دينوميناتور. هنا نوميناتور عندنا هنا زيرو، حيت هنا كتكتب على اكس، كتكتب على اكس او كاري بلس اكس واحد الفونكسيون ديال واحد الحدوديه، بولينوم كتكتب اكس او كاري زائد اكس بلس زيرو. هنايا عندنا اكس او كاري هي زيرو، يعني عندنا نوميناتور انا كنكتب لا غولاسيون كما هي، يعني نوميناتور الاولى اللي هي كتساوي زيرو نضربها في جي اوميغا بويسونس 2 زائد نوميناتور الثانيه اللي هي كتساوي زيرو نضربها في جي اوميغا زائد نوميناتور الثالثه اللي هي واحد، كاين في الوسط في نوميناتور واحد. حيت ندير ثاني دينوميناتور جي اوميغا، كنكتب واحد الفونكسيون اخرى ديال دينوميناتور ديال جي اوميغا اش كتساوي الدينوميناتور الاولى اللي هي هذه ديال اكس او كاري اس على اوميغا زيرو نضربها في جي اوميغا او كاري زائد هذه الثانيه دينوميناتور الثانيه نضربها في جي اوميغا زائد دينوميناتور الثالثه. تنكري هادو، علاش نكريهم؟ باش نحسب فيهم، تنكري النوميناتور و الدينوميناتور باش غادي نحتاجهم في الحساب من بعد، باش نحسب بهم اش جي اوميغا. اش جي اوميغا تحسبي بهم، نحسبها بهاد هادو، هاي اش جي اوميغا، باش نحسب هاد جي اوميغا هي باش نحسبها. مثلا النوميناتور جي اوميغا مقسوم على دينوميناتور جي اوميغا، يعني غنحسب بها اش جي اوميغا، كندير ديفيزيون، نحسب هاد النوميناتور على جي اوميغا باش نحسب اش جي اوميغا اللي هي غنحتاجها هنايا باش نحسب لونغل، باش نحسب بها الزاويه. من بعد اذا باش ندير انايا كندير الكالكيل، كنحسب اف زيرو، كندير الكالكيل كل كان انا بغيت ندير انا الكالكيل، بغيت ندير واحد، كنفكر فاش ندير واحد خاص بين تخصصي، خصني نتخصصي الهدف هو اني نتخصصي لاكور، تخصصي السينيال، فارياسيون ديال السينيال فريكونسيين، كندير فارياسيون ديال السينيال سو دي بوان على حساب عطيت السينيال اون ديفيرون فريكونس، على حساب الفريكونس اللي عطيت كنعطي انايا كندير واحد تخصص على حساب لا فارياسيون فريكونسيال. باش ندير التخصص خصني يكون عندي واحد الكروب ديال لي نومبر، واحد لا مارج ديال لي نومبر باش نخدم فيها. هاد لا مارج ديال لي نومبر هي اللي كريتها هنايا بواحد الجروب باديه من ناقص جوج حتى لجوج، وماشي بواحد لابا 001. كنبدا باف، عندنا اف زيرو اللي هو اف ماكسيمال اللي هو اوميغا زيرو سيغ دو سيغ بي اي. عندي اف ان كنحسب لا مارج ديال لي فريكونس هو اف زيرو نضربها في 10 بويسونس هاد لي مارج باش نحسب لي فارياسيون ديال لي فريكونس، وكنحسب جي اوميغا هي جي دو بي اي نضربو في لا فريكونس. كنعرف انا كان دو بي اف باش كتعطيني ديك جي اوميغا نضربها في جي سي نومبر كومبلكس، وهداك اي كيكون اي موان اي بويسونس او كاري هو عدد عقدي، من درنا له كاري كيعطينا موان زيرو. اذا كنديروا لي كالكيل ديال الفريكونسيال، هاد الكالكيل ديال لا ريبونس فريكونسي كنستعملوا هاد الغولاسيون كلهم هما هادو اللي جمعتهم هنايا. يعني كنحسبوا اف زيرو، كنحسبوا اف كنحسبوا جي اوميغا، كنحسبوا هادي النوميناتور جي اوميغا دينوميناتور اوميغا باش نحسبوا هاد اش جي اوميغا، وكنحسبوا هاد دي في، وكنحسبوا لا فريكونس، كنحسبوا لونغل، وهادو كيعطيو واحد لي فارياسيون لاننا كنعرفوا هاد لي مارش ديال موان 2.02 يعني على حسب لا فريكونس اف حتى هي غنلعبوا فواحد لا مارش. ومن بعد كنديرو ثاني الكالكول ديال لا ريبونس طومبوريل بالنسبه لي زونطري. عندنا السينيال تيدخل تيخرج، تنحسب تي ماكس ماكسيموم كتساوي 10 مضروبه في ال ار، كنحسب لو نومبر ديال لي بوان اللي غادي غناخدو 1000 نومبر دو بوان. اذا تندير انايا لا فارياسيون ديال دي تي هي تي ماكس مقسوم على نومبر دو بوان،
وبتا ندير هنايا تيتي انيسيال. كندير لا فارياسيون ديال الطو اللي غادي نخدم فيها الكالكيل. لا مارش غادي يبدا من زيرو، كيمشي حتى لتي ماكس ناقص دي تي، كيمشي حتى لتي ماكس، تمشي حتى لتي ماكس، وباش كيمشي بلوبا دي تي. كنحسب تندير لونطري، كندير 3 زونطري هنايا، كنديرو 3 زونطري ديال 3 سينيال. كندير 3 سينيال الاول تيكون وانس يعني كيساوي غير واحد جميع الحالات، كاف جميع لي تي كيبقى سينيال ثابت تساوي واحد وانس. كنشوف لا سورتي كيفاش غتكون بهاد الفلتر، لا سورتي يعني بهاداك الفلتر لا سورتي ديالها. ثاني كنحسب اكس تي اس، واحد السينيال سينوسويدال، كندخل واحد السينيال سينوسويدال ولكن عنده واحد لا فريكونس اف 0 كيمشي ثابت فريكونس سينوسويدال. وكنشوف لا سورتي، شوف لا سورتي في لا فارياسيون ديال لو طون، وكندخل واحد السينيال اللي هو سينوسويدال ولكن سين بوزيتيف، يعني داك اللي هو تيكون بوزيتيف، السينس ديال البوزيتيف يعني تيكون او كاري، واحد السينيال او كاري. وكنشوف لا سورتي ديالها، وكندير التراساج ديال هادشي، كندير ليه التراساج، كندير التراساج ديال السينيال الاول، كندير التراساج ديال الفريكونس، كندير اولا التراساج ديال لي فريكونس، لا فارياسيون ديال الفريكونس ولا فارياسيون ديال هاد ديال باسونت، كندير لا فارياسيون ديال لي فريكونس مع لا فارياسيون ديال بي اش اي، وكندير لا فارياسيون كندير التراساج بالنسبه للفارياسيون ديال الطون، بالنسبه لونطري اللي كانت ثابته السورتي ديالها، وبالنسبه لونطري اللي كانت سينوسويدال السورتي ديالها، وبالنسبه لونطري الا كانت كاري بالنسبه للسورتي ديالها. اذا كنبداو دابا بروغراماسيون كيبدا الاول قبل ما التراساج عندنا المرحله الاولى، المرحله ديال هذه المرحله ديال الفريكونس، المرحله ديال الفلتر. خصنا نبريزونتي الفلتر. باش نبريزونتي الفلتر سي اولا بعدا نكتب في البروغراماسيون تكتب التيتل، نعطيه العنوان ديالو، تندير واحد الدوكيومون اذا نبداو البروغراماسيون. انا ديجا كاتبه البروغراماسيون هنايا عندي، غادي نحلو باش مابقاش نعاود نكتب، نحل البروغراماسيون اللي كتبت. ديجا حاله. اذا ها هو البروغرام. غادي نبداو بالعنوان، ندير التيتل باش نبداو البروغرام. باش نبداو اول حاجه غادي نديرو غادي يكون مرحله اولى التيتل، تندير العنوان. من بعد عندي لي دوني، ايدونتيفيكاسيون ديال لي دوني، كندخل دوني ار سي ال. من بعد ندير ترانسفير لا بلاص ديال اش بي. من بعد غادي نبدا ندير ليزوبيراسيون ديال لي كالكول فريكونسيون، ندير ليزوبيراسيون ديال لي كالكول تمبوريل. ومن بعد نديرو التراساج. غندير المرحله الاولى، المرحله ديال التيتل. دائما غنديرو الدوكيومونطاسيون، كنونجستريه سميت الفلتر، سيف اس سميه فلتر با. نعطي التيتر ديالو، دوكيومونطاسيون يعني التيتر ديالو، وكنعطيه لي دوني، ايدونتيفيكاسيون ديال كنبدا بالايدونتيفيكاسيون ديال لي دوني.
عندنا نوتيفيكاسيون ديال الدونيك، عندنا ار سي ان، عندنا عندي ار تساوي، عندي سي تساوي، عندي ال تساوي grand N، pardon، ال تساوي إذن ال تساوي input، كندير input منسكي input، كنحل القوس هاك كتكتب، كنحل القوس كندير كليمو، كنكتب كندير كليمو ديال 4، كندير باردون، كندير كليمو كنحل كنكتب ار تساوي كنسد كليمو، كنسد القوس كندير بوان فيرغول. نفس الشيء بالنسبه للسي، كندير input، ديجا انا كاتبه هادشي ديجا كتبتو البارح، عاد نعست هاهو. كيدكونو لي زونطري، كوبي و كوبي، وكندير بيست يعني كل ديجا مكتوبة ال تساوي ال كتساوي باردون ار كتساوي سي كتساوي ال كتساوي ار كتساوي input ار، سي كتساوي input سي، ال تساوي input ال. وكل هنايا كنعطيو واحد لانترفاس انا باش نشوف عندي الانترفاس هنا، وورك سبيس تا هو كنديرو كاين هنا ورك سبيس. هنا في ورك سبيس هذا ورك سبيس تا هو اش تيكون فيه لي فاريابل، اي فاريابل كريت هنا ستكون هنايا، ستكون في ورك سبيس، ستكون هنا. إذا كنبدا هنايا يمكن نبقى كل ساعة باش منبقاش هكا نبروغرامي، نتيستي بروغرام هكذا. undefinite function method filter for input argument of teacher. عندي name السمية ديال الفلتر خصها تكون انديفينيت، خصها تكون في ورك سبيس، باش نسميها ندير لها اجوتي ورك سبيس، نزيد واحد اجوتي هنايا لي فاريابل نسميه فلتر. فلتر دابا غادي ندير نعاود شوف هنا
بصمة. عشرة هذا غادي نسبريمي عكس واحد زيد فلتر. نزيد فلتر هنايا. نكوبي ندير هذا باش نصاوب فلتر هنايا بيست. تيكونش نشوف هاد المشاكل في هاد البروغراماسيون كتفهم. دابا خدمت شتي، دابا خدم نعاود ندير سي ال سي. خدم عطاني اونطخي غندير 3 سي نعطي 4 الى 9 ها هو خدم الى بيان مشى مزيان. نحيد هاد الفلتر بلان 6 كروس. درنا حنايا نخدمو في هاد السكريبت. كنديرو في الاول ايدنتيفيكاسيون حددنا لي زونطري. من بعد لي زونطري غادي نحدو لي زونطري. دابا غادي نبينو هاد لا فونكسيون. نبين هاد الفونكسيون خصني نحط النوميناتور و الدينوميناتور اش كيساوي الدينوميناتور اش كيساوي. ومن بعد كندير ترانسفير لا بلاص. دابا هاهي كندير الكالكيل. كندير الكالكيل ديال اوميغا زيرو كيساوي. ندير الكالكيل ديال اوميغا زيرو كيساوي. هاهي خاصنا ندير الكالكيل ديال اوميغا زيرو كيساوي كوتيكال. كنديرو الكالكيل ها هو بس. نديرو الكالكيل. درنا هنايا في المحل ولا درنا حطينا لي نوتيفيكاسيون ديال لي زونطري. من بعد نديرو الكالكيل ديال لامبولسيون ديال كي زيرو اوميغا زيرو كتساوي واحد. هنا كيبان كندير هنايا واحد على غاسين ال سي. هنا في البروغراماسيون غاسين هي سكريبت. هيا واحد اوميغا زيرو واحد على غاسين هي سكريبت ال. وحنا كنديرو البرودوي هي نجمه ال فوس هي اطوال. ومن بعد ندير كي زيرو كنرجعو كندير كي زيرو هي اوميغا زيرو نجمه اطوال فوا ال يعني
اوميغا زيرو مضروبة في ال على ار. من بعد حتى في الكالكول خصني نسمي النوميناتور باش نبيني اش. نوميناتور عندي نوميناتور هي نوميناتور هنايا عندي هي واحد، يعني اكس او كاري زيرو زائد زيرو في اكس زائد واحد، هي هذيك الدينوميناتور. كنكتبوها هكا بهذا الشكل في البروغراماسيون. عندكم كتشوفوا ورك سبيس، هاي من دخلت هادو لي فاريابل هما تحطوا اكس، دخلتهم هنا انبوت تحطوا هنا كوم فاريابل. اذا هنايا كنحسب نوميناتور تيكال زيرو زيرو ان تركيب، ودينوميناتور هي هادي اللي كاينه في المقام، هي هادي اس اوميغا زيرو اس كاري، يعني واحد على اوميغا زيرو كاري، و اوميغا زيرو على كي زيرو نضربو في اس زائد واحد، يعني غنكتبو حنايا اس غنكتبو واحد على اوميغا زيرو كاري، غنكتبو اوميغا زيرو على كي زيرو غنكتبو واحد. هي تكتبت واحد على اوميغا زيرو وكاري، وكاري بنين اكسبونسيونيل هي اس. هذا هو كيتكتب هذا الشكل بهذا العلامه وكاري. تنجي تندير واحد السباس، تندير واحد اوميغا زيرو على كي زيرو، ندير واحد السباس كندير واحد، كنسد المعقول فوق كندير اولا كولات وكندير بوان فيرغول، ومن بعد كنرجع كنكتب لا فونكسيون ديال لابلاص هي اش، هي ترانسفير لابلاص تي اف تساوي نوميناتور دينوميناتور كتعطيك مثلا درنا نعطي ار مثلا واحد، نعطي الكاباسيتي 2، نعطي لانديكتونس 5، نشوف هي تعطيني ترانسفير لابلاص ديالها شتي هي تعطيني. اذا بعد ما درنا ترانسفير لابلاص بعد ما درنا ترانسفير لابلاص ديال هاد الفونكسيون، اش بقى لنا الكالكيل ديال الكالكيل. ها حنا كنديرو دابا درنا ترانسفير لابلاص ندوزو الكالكيل، كنديرو الكالكيل ديال لا ريبونس فريكونسيال، يعني تكتبو دو غولاسيون. هذا الكالكيل ديال لا ريبونس فريكونسيال شنو خصني نكتب؟ خصني مادام ندير الفريكونس خصني ندير هاد الفريكونس هاد لا غولاسيون. الغاسيو ديال هي 20 مضروبه في ديسيمال ابسولي اش جي اوميغا، وهاد اش جي اوميغا هو سيت فونكسيون خصني نشوف كيف منين جبتو. اذا خصني نقلب على فونكسيون اش جي اوميغا فين هي، ها هي اش جي اوميغا، هي اللي كانت فيها النوميناتور جي اوميغا على الدينوميناتور جي اوميغا. اذا هاد النوميناتور جي اوميغا سي بالنسبه للمطلب ما يعرفوش سيت بروغراماسيون سيت فونكسيون، خصني نعرفو شنو هي الفونكسيون. هاد النوميناتور جي اوميغا ها هي الغولاسيون ديالها، نوميناتور 1 جي اوميغا بوسونس 2. اذا جي اوميغا خصني نعرفها حتى هي جي اوميغا في اف اف. شنو هي اف اف اف؟ ها هي خصني نعرفها هي الاولى، هي اف زيرو مضروبه في 10 نقطه في اش في هاد المجموعه، يعني هاد اف في هاد الماتريس او مجموعه او ماتريس، يمكن نسميها ماتريس باينه من ناقص جوج حتى لجوج، واحد لا سويت، يعني خصها اف 10 في كل عدد باش تعطيني حتى هي واحد السويت ديال لي نومبر. اذا هاد المجموعه هذه ما عرفهاش حتى هو، سوسون دي دوني. نكتب لي دوني شنو هما، نكتب لي دوني هما الاولين، ولكن هاد لي دوني هما اللي نسيت تكتبوا لي لي دوني، وهاد اف زيرو تكتب لي حتى هي. اذا غنكتبوا الكالكول ندوزو المرحله ديال الكالكول ونبداو نكتبوا لي غولاسيون. هما نبدا نكتبوا لي غولاسيون، هما النتيجه هنايا كالكول لا ريبونس فريكونسيال، هما لي غولاسيون اللي كتبنا. درنا كوبي بيست نكالكل لا ريبونس فريكونسيال. باش ندير الكالكل ريبونس كندير اف زيرو في ماكسيموم كتساوي الامبلسيون صفر 2 صفر بي هي 3.14.
إذا تنديروها فيرغيل ومن بعد كندوزو الإخوان تندوزو هنا كتكون لي فريكونس لا مارش ديال لي فريكونس اللي غادي نخدمو بها باش نكتبو لا مارش ديال فريكونس. هادي خصنا نحطها مغاديش يعرفها انا محطيتهاش في الفاريابل نحطها هنايا نحطها هنايا نكتبها كيف ما هي كيف ما هي باش نعرفها باش تحطكم الفاريابل كوم لي دوني كنزيدها كوم دي دوني هذا نحطها هنايا بيست كنحط لي دوني هنايا كندير تساوي اشنو عندي بادي ناقص جوج ندير وماشي بالضبط 001 تندير فيرغيل 001 pardon 0 ندير عاوتاني واحد الفيرغيل وماشي حتى بلس 2 هكا كتكتب لكم المارش بحال هكا دو بوان دو بوان شوفو لا مارش اللي خدمنا باش زوزو هاهي عطات هما عطاوني طوني وهي تكتبت في ورك سبيس شتي هاهي تزاد في ورك سبيس. إذا ملي غنكتبها أنا في البروغراماسيون غيعرفها ماغاديش يقولي معرفتهاش باش تكتبت لا عارفة. إذا لا مارش ديال لي فريكونس هي اف زيرو في هاد المجموعة في هاد لي دوني بلاسونس هاد لي دوني يعني في كل تحسب اف زيرو كتحسب اف ان اف دو اف يعني كتحسب اف ان اف دو اف 3 كتعطيني واحد ثاني لا مارش ديال لي نومبر. ومن بعد عندنا جي اوميغا كتساوي هاد ال اي هاد ال اي هي الجي هي في البروغراماسيون ما تعرفهاش تعرفها هكا ديال العلامه تاعها هي الجينيت هي لا نومبر كومبلكس اطول يعني مضروبه في 2 مضروبه في بي ال هي 3.14 مضروبه في هاد المجموعه ديال لي دوني ديال لي فريكونس ديال لي فارياسيون ديال لي فريكونس يعني غتعطيني ثانيه واحد جي اوميغا كتعطيني لي فاريين. من بعد عندي كنحسب نوميناتور جي اوميغا هي كنضرب في جي اوميغا كنضرب الحدود كنضرب الحدوديه في جي اوميغا مع هذا نوميناتور 3 اللي ما كنضربهاش كنضرب نوميناتور جي اوميغا نوميناتور 2 جي اوميغا نفس الشيء بدينوميناتور حتى هو كنضرب في جي اوميغا زائد دينوميناتور 3 او اش جي اوميغا هي نوميناتور جي اوميغا مقسوم على نوميناتور جي اوميغا كنديرو حنا بوان كتطلع حتى القسم كنديرو بوان لان كاينه مجموعه عندنا واحد ملتيبل ديال لي ديفيزور علاش كنديرو ديك بوان يعني راه كاين واحد المجموعه تما عندنا هنايا واحد هايت ديال الباسونت ديال البوند باسونت هنايا كاين عندنا كتساوي العلاقه 20 مضروبه في الوقت ديسيمال في الموديل ديال اش جي اوميغا ابس هي الموديل عاد ثاني عندنا الزاويه لونغل كنحسبو الزاويه الهدف ديالنا نحسبو هادي شتي هي بها غندير لاكور ديال هادي وهادي ندير لي زونغل ديكغي تحسبت لي زونغل بلي ديكغي هاجي نقسم على بي اي اش. دابا هو الكالكول ديال لي فريكونس يمكننا نتيستو البروغرام عطاونا قيمه نعطيها جوج نعطيو قيمه سي نعطيوها 6 نعطيو قيمه اي نعطيوها مثلا 9 عطاتنا الفريكونس عطاتنا هادي لا كتبت انايا بنعرفو اوميغا زيرو واش كتساوي تنكتبها اوميغا زيرو هادو نكتب اوميغا زيرو كتعطيني القيمه ديالها بان نكتب انايا نكتب بي اش اي اش تعطيني بي اش اي
سيلكت تكون هي هذيك. هاي عطاتني لي فالور كلها كتعطى. دا البروغرام هو هذاك ماشي مزيان. نبدا نمشيو تاني دوز دابا حنا حسبنا الفريكونس. نبداو الكالكيل ديال لا ريبونس تمبوريل. غنشوفو لا ريبونس نشوفو هنايا نشدو من هنايا هما دوك لي غولاسيون لي كنا قلنا الغولاسيون لي كنا هنايا. لا ريبونس تمبوريل غنحسبو لا ريبونس تمبوريل نحسبو تي ماكس ونحسبو دي تي نقسم على شحال من نقطة بغينا 1000 بوين. غنقسمو على 1000 بوين كندير واحد الجروب واحد المجموعة ديال لا فارياسيون ديال الطو اللي غتفاري من الصيرو دي تي البا دي تي تاع تي ماكس. كندير تي ماكس ناقص دي تي او حتى تي ماكس اللي بغينا. وهنا كندير واحد 3 سينيال. غندير 3 ديال لا ريبونس. 3 سينيال غادي يكون عبارة عن وانس كنسوي واحد ثابت. كنعطيو لا سورتي ديالو هي ديال تي اي. والسينيال تيكون سينوس بيضاء والسينيال اللي تيكون كاري فيه ساين سينوس بيضاء. إذا غنشوفو هنايا إذن الإخوان نتمنى ما نكونش تقلت عليكم الإخوان والأخوات. احنا خدامين. عندنا هنايا كالكول دو 3 ريبونس تمبورال 3 سينيال. عندنا تي ماكس ها هو درنا نومبر دي بوين. درنا حيت بروغراماسيون خصك تعطيه. عطينا تي ماكس عطينا نومبر دي بوين اللي بغينا وعطينا دي تي باش يحسبها لنا. يحسب لي دي تي وعطينا لا مارش ديال لي دوني ديال لا فارياسيون دو طون من 0 دي تي حتى تي ماكس. درنا هنايا لونطخي الاولى انيسيال وانس يعني وانس يعني تساوي وحدات. وانس هي واحد يعني كلمات خاص كاع لي دوني تكون واحد ثابته في جميع لي فارياسيون ديال الطون. يقريب تي اي لا سورتي ديالها هي هادي. اكس تي اس لا سورتي باش نقولوا لا سورتي ديالها كندير ال سي ام نوميناتور دينوميناتور اكس تي اي على حساب لو طون. عندنا اكس تي اس السينس ديالها هادي سينس بيضاء واحد السينيال سينس بيضاء نديرها سينس بيضاء ونديرها اف 0. وهنا عندنا إكريب تي اس يعني لا سورتي ديالها. عاد عاوتاني عندنا واحد السينيال اللي هو كاري. شوف قلت واش درنا ولا ما درناش. ندير كوبي لهاد كالكيل كوبي نمشيو للفلتر. هنا نديرو كولي بيست. اذا ها هو. اذا دابا غادي نديرو تيست البروغرام. عطينا قيمه ار نعطيوها 4 نعطيو قيمه سي 3 2 نعطيو قيمه 9 عطاتنا ترانسفير. الترانسفير ولا بغينا نحسبو شي حاجه مثلا نديرو اكرير اكريك او واي لونغلي. نحسبو مثلا دو كاركتيسي لا سورتي ديالها 3 سنين. هاهي عطات لا سورتي عطات لا سورتي. اذا نبداو نديرو التخصص دوزو تخصص نبداو نتخصصو الكورب. اذا باش نديرو تخصصو الكورب اول حاجه كنديرو فيغور يعني باش تخصصو الكورب عندنا فيغور ثم كنديرو سي بلوت يعني سي بلوت يعني لاكور هذيك لاكس لو روبير كيفاش غادي يكون. وتنبداو نتخصصو كنتخصصو اما بلوت ولا سومي لوك تاعي كتخصص سومي لوك ولا بلوت. انا دايره سومي لوك او بلوت. احنا نديرو كوبي
ندير بيست. اذا نشرحوا البروغرام. لو تراساج دو لا ريبونس فريكونس كنبداو باش نديرو التراساج. اول حاجه نديرو الفيكور. الفيكور نديرو سي بلوت 2 1 1 يعني غادي يكون لا روبير فاش نرسم مقسوم على جوج واحد واحد. ندير من واحد واحد مقسوم على جوج. ندير سوميلوغ لا فريكونس. سوميلوغ يعني رسم ليا فريكونس. رسم لي واحد لاغراف واحد نسمو تراسي واحد لاغراف اللي هي تراسي باش لا فارياسيون ديال لي فريكونس في لاكسس. يعني بغيت انا لا فارياسيون ديال هاد الديبي ديال لي فريكونس سولو لا فارياسيون ديال لي فريكونس. غرايد اون يعني دوك الخطوط اللي تيكونوا في لاكور. انا بغيت يكون فيه مدرج تبانو التدريجات ديالو غادي يكون غرايد اون يعني يكون غرايد هادي بالونجلي غادي يعني مدرج. وبالنسبه لاكسس يعني لا روبير عندي هنايا لا روبير ديال الفصول. هذا من هنا روبير ديال الفصول بادي من 10 واحد او موان 3 يعني من 10 ناقص 3 حتى ل 10 أس 3. ولا روبير ديال لا كوردوني بادي من ناقص 90 حتى ل 20. هنا باش نحدد انا الروبير كنحدد من 10 ناقص 10 أس 3 وتندير ناقص 90 حتى ل 20. وهنايا عندي اكس لابيل. اذا باش نحددو هادو بلاتي نقدر نمحي هادو باش نحدد هاد الروبير متجيش نحددو غير هكا. علاش حددتو من ناقص 3 حتى 3 ما حددتوش من 4 حتى 4 ولا من 5 حتى 5. تنجي كنحيد انا كنخليها باغ ديفو ما كنحددش لاكسس. نقدر ما نحددش لاكسس ونخليها باغ ديفو. نحيد هذا ما نحدوش نخليها باغ ديفو ونحسب بها الاكس لابيل. يعني لي كوردوني لي زوردوني سميتها فريكونس اش دي و لي زوردوني سميتها اش دي بي. هادو السميات ديرو بين قوسين اكس لابيل. وكنعطي لها تيتر ريبونس فريكونسيال. هذا بالنسبه عاد هنايا نحيدو هاد سميتو نخلو غير الرسم الاول. نديرو عطينا قيمة R، عطو قيمة C، عطو قيمة L، عطاتنا الفراكسيون وبان لاكراف. ولا لاكراف خليتو باغ ديفو. بان هو بان الفريكونس اش دي بي اللي خليت. لاكراف هو هذا. ناقص 20 هنا لاكراف عطاني باغ ديفو باش بادي من 10 ناقص 4 حتى 10 ناقص 4 حتى ل 10 أس 1 وماشي من ناقص 100 حتى لصفر. إذا كنرجع هنايا غادي نحدد هنايا نرجع للبروغرام نحيد داك اللي حيدت. هذا اللي حيدتو عندنا من 10 ناقص 3 حتى 10 كندير أس جوج 10 أس. غنشوفو هنايا ربع في كيف 10 أس 1 كان 10 أس 1 برك علينا. وعندنا لاكوف بادية من 0 نقدر نديرها 0.1 حتى 90 تقريبا ناقص 8. انا عندي تنايا هنايا عندي ناقص 90 حتى زائد 20 ناقص 90 حتى زائد 20 ندير حتى ل1 حتى ل10
ندير ناقصتين حتى ل10 ربع 10. شوفوا هنا واحد اللي باينه مزيان شتا عطات داكور الاولاني ديال الفريكونس واش دير شتي جات باينه مزيان. اذا هنايا بالنسبه لهنايا غير باش كنحطوا التدريجات ديال 10 باش كندرجوا من ناقص 3 حتى 10 من ناقص 9 حتى 10 10 ناقص 3 حتى 10 أس واحد يعني 10. وسمينا الفريكونس كيف كتشوفوا هنايا في لو فيغور حيدو هادي وشويناها حيدو الفيغور هانتوما كتشوفوا سمينا هنايا لاكس الفريكونس وسمينا هذا اش تي بي. كنديروا لها هذاك الكود اكس لابيل و ايكغيك لابيل. عندنا هنايا تيتل ريبونس فريكونس. اذا عطيناه العنوان تيتل ريبونس فريكونس فلتر باسبان دوغتور 2. عندنا سير بلوت 2 2 3 سي بلوت 2 2 3 سيمي لونغ فريكونس. هذا الفيغور نفس لا فيغور ولكن الرسم الثاني. انا اسمو لا فريكونس لا فارياسيون ديال الفريكونس بي اش اي يعني كنشوفوا دلاله يعني كنرسمو دلاله ديال الجونغل دلاله الفارياسيون ديال الفريكونس. تدريجات غريد اون عندك لاكسس من 10 ناقص 3 هذا 10 ناقص 3 حتى 10 ناقص 3 ومن ناقص 180 حتى الصفر. اكس لابيل فريكونس اكس لابيل اش ديغري سي بلوت 2 2 0. هنا بولير حيت بغيتو دائري باش عطا هذاك الشكل هكا شفتوه تما. هذا كيكون ديال لي زونغل عطيتو دائري. هنا تعطي الطول ديال حساب الزوايا هذا من الصفر كمل الصفر. تعطي الترونغو ديال لابليتيت لي زونغل على حسب انايا الفارياسيون ديال لي زونغل على حسب لو طون. على حسب لا فريكونس وي. اذا نرسمو لا فيغور الثانيه غنشوفو لا فيغور الثانيه حتى هي نديرو الفيغور الثانيه اللي فيها لا فارياسيون ديال 3 سينيال على حسب لو طومبوري على حسب لو طون. traçage 3 réponses temporelles. خذ الكورب الأولى البيست d'un traçage de réponse temporelle. Le figure un autre figure d'un C plot 3 1 1 عندنا هنايا بلوت عندنا بلوت لا فارياسيون ديال الطون اللي هي مضروبة في 10 و 6 لا فارياسيون ديال الطون اللي مضروبة في 10 و 6 لأننا درنا إكزو قسمناه على 1000 باش عطانا ديك التيتي. هاهي كيف مشنا هنايا البلاصات اللي درنا ديال تيتي. غنشوفو لا بلاصه ديال تيتي فين هي. ديال تي تساوي تي ماكس هي 10 مضروب في ال ار مقسومة علاش على 1000 هي 10 7 10 مضروبة في ال مقسومة على ار تي ماكس مقسومة علاش على 1000.
إذا هنايا عندنا حنا غندير واحد البلوت ديال الفارياسيون ديال تي في 10 أس 6 على حسب الفارياسيون اكس تي اي. والتي اي قلنا تي اي هي اللي كتعطينا بلا الغوص ديالها، هي عباره عن وانس. يعني غادي نرسمو هاد وانس، نرسمو هاد الثانيه، نرسمو هاد الثانيه الفارياسيون ديال الثانيه، ولا غرادياسيون ديال لاكسس ديال لو غوبير هي من 0 حتى ل 10. نحيدو هادي باش نطلع فيها ديفو باش غتعطي. نرسمو هادي، نحيدو هادي، نطردو نخدمو في الفلتر، نرجعو نخدمو في الفلتر، نحيدو هذا باش خلينا باغ ديفو، نخليوه باغ ديفو، نخليو غير هاد سميتو، نحيدو هاد السينيال سينس بيتا، نخليو سينيال فيكس ونديرو تيست بروغرام. نعطيو ار رقم 1، نعطيو 5، نعطيو 9. ها هي رسمات باغ ديفو. شتيها السينيال اللي خرج عطينا سينيال ثابت، كيخرج طلع بشويه، ما طلعش بواحد السرعه، كان واحد الغوطار، طونط غوطار هنايا، طلع بواحد الغوطار، طلع حتى لهنا، وكان واحد الديباسمون ونزل على واحد هكا، نزل عاد باش تستابيليزا هنايا، مشى مع واحد، كان واحد شويه ديال الديباسمون. اذا لاكورب حنايا هنايا لاكورب عندنا 10 أس 7 من 0 حتى كناخدو رسمات لهنايا حتى ل5، من 0 حتى ل5، هذا من 0 حتى ل5، هنا من 0 حتى ل1، نديرو حتى 1.5، نديرو كاع حتى 0، من 0 حتى ل2 باش يبان مزيان، 0 حتى ل2، وهنا من 0 في 10 أس 6. ديجا لاكورب نديرو في 10 أس 6، يعني لاكورب نديرو في 10 أس 6، نصبتي 10 أس 6، يعني 10 هنايا، هنا من 0 حتى ل50، حتى ل50. نشوفو هنايا، نرجع هذاك العكس اللي درنا قبيله، هذا من 0 حتى ل50، من 0 حتى ل2 باش يبان الديباسمون. نشوف دابا غادي نديرو، نعطيو ار، نعطيو سي، 5 باش مبانش. حيدو نأخر هذا، إذا عاد رسمنا تي اي كوم كونستانت فيه 1، من بعد رسم بهذا اللي يقولك هنايا فيكيغ سي بلوت، لا كان هنايا بلوت تمبورال هو هذا، فيكيغ سي بلوت 3 بلوت تي لا فارياسيون ديال تي في 10 أس 6. عندك هنايا جريد اون هولد اون، يعني هنا شنو بلوت تي لا سورتي، عطينا السمية، عطينا هنا غادي نديرو لا ريبونس 20.
هذا لاكسس هو اللي هنايا نديرو صفر واحد ستة نديرو هنايا شي ثلاثة نشوفو ولا عاد شتي زيت ماشي بشوية عشرة ستة نديرو من زيرو ثلاثة نمشيو لخمسة ونمشيو لسبعة نمشيو لسبعة هنايا سبعة هنايا نشوفو واش طلعت مزيان هيا نشوف على 10 تبان نمشيو ل 10 نشوف إذن بالنسبة لي غوبير باغ ديفو راه كيبان ولكن حنا باش نعطو الديغراداسيون نعطو التدريجات عدد التدريجات هنا شوية لقات شوية الصعوبة نديرو 10 نشوفو نفس الشيء درنا 10 نبقى 13 نديرو 20 20 20 شوفوا باش تكمل الرسم مكملاتوش طالعة ولكن باش تكمل الرسم جو سي با نخليها باغ ديفو احسن من باغ ديفو كتبان شي نخليها باغ ديفو محدش الزاكس نخليها باغ ديفو إذا غنمحي هاد أنا فين كنحدد زاكسس الغوبير نخليها باغ ديفو تبان هذا شوف هذيك الحياة غادي باغ ديفو ولكن ما عطاتش داك الرسم اللي بغيت انا
القصة دي نديرو تقريبا واحد ندير واحد كتكملش راسها انا كنكملت كبيره كتكمل توصل تقريبا واحد الباسمون كتمشي معليش مكان كتكملش راسها هنايا حيت كنت باغ ديفو كملت راسها هنايا باغ ديفو نحيدنا كاع حنا هادشي كله حيدنا هاد لاكسس اصلا تحيد نحيد هنايا سي بلوت نحيد هكدا شوفو نحيدنا ندير نرسمها بوحدو ونشوف ترسم بوحدو كيترسم بوحدو ترسم لكن ندير لهنا هاديك واحد باش يترسم نرجع شكل هذا نكملو الرسم ديالنا المهم ترسم هنا بالنسبه لاكورب ديال لونطري 1 يعني لونطري 1 كاين لا سورتي كيكون واحد الديباسمون كيفاش شفنا في الاول دابا غادي نديرو نكملو بالنسبه لا كانت لي زونطري سي سويطه زونطري سي سويطه هي سميتها اكس تي اس هي ندير لها كوبي كوبي بيست نقول دابا نشوفو هنايا حنا نازلين عندنا لابيل هنا عندنا هنايا فيكيغ الاولى رسمنا السينيال انيسيال خاصي بلوت كنديرو بلوت سي بلوت 3 1 يعني غادي يكون هنايا عندنا بلوت الرسم ترسم فارياسيون ديال تيف 10 و 6 بالنسبه للسينيال فيكس 1 سي السينيال ديال فيكس 1 1
لاكسس عندنا التدريجه ديال لاكسس كندخلوها باغ ديفو او نديروها من الصفر من ناقص 0.1 حتى 10 أس 6 يعني 1 أ 10 أس 6 ندير واحد الفيركيل هنا 1 10 أس 6 ولا هذيك من ناقص 0.1 في 10 أس 6 حتى 20 في 10 أس 6 والفارياسيون ديال الاخر من 0 حتى 2 ديال لي زوردون. كنديرو التدريجات غرايد اون هولد اون بلوت يعني رسم بلوت لا واحد لا كورب ديال ايكالي تيب لا فارياسيون ديال الطو بحال تيتيب في 1 في 10 أس 6 لا سورتي ديال هاد الثانيه اللي هو وان فيكس كنسميوه لابين. انا لابين كنسميوه هذا كندير ليه سيكون مايسكيل او مايسكيل اكغيك لابين اكس تي كنسميها اكس تي اكغيك انتيتي كنعطيها التيتل كنعطي العنوان تيتل ريبونس تومبوريل ريبونس تومبوريل كنديرها الفكره كلها عندها هذا العنوان. كنعاود ثاني سي بلوت عندنا هنايا بلوت سينيال سينيسويطال لونطخي يكون لونطخي سينيسويطال كنرسموه بهذا الخط بهذه التدريجات المتقاطعه. كنديرو التدريجات ديال لاكسس من 0 حتى 1 ومن ناقص 1 حتى 1 مادام سينيسويطال غايد اون هولد اون كنديرو بلوت تي كنرسمو لا فارياسيون ديال الطون في 10 أس 6 ونديرو لا فارياسيون ديال لا سورتي ديال السينيال سينيسويطال. كنسميو لابيل ديال لوردوني كنسميوها اكس تي اكال سينيس. نحيدو هادي نحيدو هاد لاكورد الاخرى هنا في هاد لاكورد حتى غادي نشوفو لاكورد ديال السينيسويطال لاكورد ديال الفيكس نعطيو ار 3 نعطيو سي 4 نعطيو ال 7 هاهي رسمت لاكورد اللي هو ريبونس تومبوريل شتي قرب 01 بالنسبه لهادي ما كتسمعش مزيان سينيسويطال داكوغ سينيسويطال ما كتسمعش نهائيا. غادي نشوف سينيسويطال نحيد من كلشي قضيه في هذا نحيد هذا لا باغ ديفو ترسم داكوغ باش تكون سينيسويطال. ما تعطاش ناقص 1 باغ ديفو ما تعطاش ناقص 1. سينيسويطال هاهي سينيسويطال كتصنع تي تي 6 اكس تي اس بهاد
الرسمة بعد هادي بعدا نشوفها نضيفو وندخل نعطيه لاكسس ناقص واحد من واحد ناقص واحد كبيرة بزاف ستعطي شي 20. Pour un laisser de temps, représenter من 0 حتى ل20. نشوف copie paste ناقص واحد ناقص واحد paste لازم نستنى السويطان ولكن ما تيكملش الرسم هو رسم بين سن سويطان هيا سن سويطان الاولى سن سويطان وهاديك الثانيه نصوختي اقرا اكس شتا اقرا اكس كتهرس هذه هي طبيعة الأمر. سوداء واحد حتى لجوج. إذا غادي ندوزو دابا درنا الصينية سوداء وبقانا الصينية الآخر هو الصينية كاري. الصينية الكاري هستي نسينا الكاري هو هذا سي بلوت 3 1 1 بلوت تي فارياسيون ديال الطون 14 6 تنديرو اكس ترسم لي لونطري اكس تي سي اللي هي عباره عن سينيا كاري نرسم بهاد الخطوط المتقطعه كندير كرايت اون يعني تدريجات اون يعني غراداسيون اون هولد اون بلوت تي 11 6 واحد عندنا بلوت لا سورتي غريد تي غريد ماشي تي انما تي سي باردون غريد تي سي يعني لا نسمو لا سورتي ديال الكاري اكس لابيل طون
نسميو لي زوردوني اكس طون بالمينيت، ونسميو لي كوردوني اكس تي غريك تي. والتي تي الريبونس ريبونس طومبوريل. غنديرو هنايا تيستو، نعطيو قيمة ار، نعطيو قيمة سي، نعطيو قيمة لانديكتونس. إذا نهبرو 100%. الصنيع الأول، الصنيع الثاني راه تيكون زبط، غير هنا متيبانش كتخطط معتياش. مثلا الصنيع سويطة هاد هذاك المتقطع، الصنيع الآخر تيبان السورسي ديالو مبانش لاكارت، تيبان كامل، تيبان الصنيع المتقطع مكنفهمش نسباش مبداش مبانش. دابا نشوف نشوفو هذا بلوت اكستيسي قرايت بلوت تي تي سي خديتها باغ ديفو، مخديتهاش لي زاكسيس، مكناش لاكسيس. هاهي طلعت مزيان، ندير حسب لا فالور ديال ار سي ال ما تيحدو. هاهي طلعت مزيان هاد السينيس، هاهي عطات هنايا هادي هي كاري، السين ديالي سونطري كاري، كيخرج سينيس بيضاء، الفلتر كيخرج سينيس بيضاء. هادي مبعطاتش مزيان، نسي با بوركوا. هادي تعطات مزيان، هادي الغونسو ديالها، هادي سينيس بيضاء نورمالمون خصها لي زونطري، تنقولو لا سورتي خرج الزونطري خصها تبان. الزونطري خصها تبان هنايا. سينيس بيضاء هنايا، سي بلوت بلوت تي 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 اكسس، ندير اكسبشن او كوسمسيس 0 1 2 نشطبو. حطيت هنايا شوية شوية كبيرة، المغ ديالها كبير. درت هنايا 7 0 جوج 0 ل20. إذا هنا عندنا غادي نديرو لي زاكس هنايا. بالنسبة للسينوس بيضاء درت 0 غندير هنا 10
باش تبان لي كور مزيانه. هادو واحد، هادي السي واحد، هادي جوج، هي بانت شتو كبانت مزيانه. كلشي غير في السلم في السلم ديال التدريجات. دابا بان بصح كاع لاكور خصها تكون هاك واحد ديباسمون هنايا كاين. تري بيان، برافو، مزيان. اذا حتى الى الان كريزيمي هادشي شرحنا. درنا واحد يمكن نسميو هنا اند في الاخر، نديرو اند يعني كملنا البروغراماسيون. نديرو هكا اند، نديرو باركين. باش ما ندير ديك اند فوق البروغراماسيون، حيت ما درناش لو ديبي. اند خصها تكون متعلقه بالديبي ديالها، يعني كتكون واحد الحاجه جايه ما هنا باش اند تكون اما داير واحد البوكل ولا داير واحد الفونكسيون ولا داير ما دير لا فونكسيون ولا حتى حاجه. هنا كنعطي دي كود مكاش كتب اند هذا هو البروغراماسيون. كنفطر. اذا هذا هو البروغراماسيون اللي كتبنا هنايا. برمجه ديال فيلد خبا حنا شرحنا لكم. درنا في الاول دخلنا لي دوني، حسبناهم كزيرو كي زيرو، من بعد درنا ترانسفير ديال لا بلاص ديال الفونكسيون، من بعد درنا لي كالكيل ديال فريكونس، يعني درنا واحد لا مارش، حطينا واحد لي دوني اباز ديال لي دوني، درنا واحد لا مارش ديال لي فريكونس، ودرنا مارش ديال لي زونغل وديال الديبي ديال البونت باس، لي بونت ديال دي بي اش ديال لي بونت لامبليتيد ديالها. ومن بعد درنا ثلاث فارياسيون ديال لو طو، درنا 3 سينيال، درنا سينيال اللي هو 1، سينيال كونستونت 1، ودرنا سينيال اللي هو سينيس ويدر، ودرنا سينيال اللي هو كاروت، وشفنا لي سورتي، ودرنا لي كورب، ودرنا تخاصاج ديال لي كورب. ها هما لي كورب، تخاصاج ديال لي كورب. اذا كاين عندنا واحد السيستيم كندخلو ار اس او ال كنشوفو لي كورب كيفاش غادي يجيو. اذا حتى هنايا عليكم السلام، كنسلم عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. في الحلقه الماجيه غادي نبداو هذا البروغرام نديرو ليه سيميلاسيون، نحاولوا نديروه على شكل سيميلاسيون ان شاء الله باذن الله. ارجو ان يكون في حسن ظنكم، وشكرا لمتابعتي، ومع السلامه. اللهم صل وسلم على نبينا الحبيب.